يحن لي مهما حن ألسما. هو سابك بإيديه خسة زيك ما تتكسفش كده في يوم لو سمحت كفاية. يعني هو ما يستاهلش. طب كنت فاكرة نفسك ممكن تضحكي عليا يا حقيرة؟ أنا تعملي معايا كده مرمبك حقك عليا. أنا آسف علميه الكبرياء لو في يوم اشتاق إليه احرمي من الاشتياق اوعي تنسي دايما مين اللي باعت للسنين واللي يغلط مرتين يبقى ده هو الغباء. كنت شايلة بين عينيك وكنت ليه أجمل هدية كان ده أول حب ليك وكنت ليه أول